السلام عليكم. اليوم جبنا لكم واحد الكيد مركب من جوج ديال لي كيد، جوج ديال لي بايبين كيد، ولكن دروا غيركبوا في السورجي، ولكن غيركبوا دروا من الفوق للتحت. نورمالمون هادو استعملوهم الناس في الكول دو بياس، كول جوج ديال البياسات، بحال الكول ديال توليد المنتخب ديال 2018. هاد لي كيد هادو يعني كيتكونوا من دو كيد، ولكن هو كيد واحد بايبين كايد، ديال هذا كبر من هذا. يعني غنخدموه لكم، غنوريكم هذا الصغير هذا كيفاش يتبليا وكيفاش يتصايب، ومن بعد غنديروا لاسومبلاج ديالهم بجوج، وغنركبوا لهم في سيبور في السورجي. من بعد غنوريكم كيفاش دايره اللي موديفينا باش نقدروا نركبوا هذا الكيد هذا واقف. دابا غادي ندوزو للمصايبه، كيفاش نديرو نصايبوه. دابا غادي نبليو هاد الكيد هذا راه ديجا وريناكم كيفاش يتبليا. وهذا الفرق بينه وبين الاخرين هو انه زايد فيه لا لونغيت اللي غيمشي عليها البيي. دونك غادي نبليو هذا، نوريكم الطريقه كيفاش تبليوه. دابا غنبداو بلو بروميي كوطي. كاين سيميلار ديالو هنايا. دابا غنبداو بلو بروميي. دوزيام كوطي. كمل ليه البلياج. وغادي ندوز نعمرو بالكاغيط باش نكمل ليه الدوزيام بلياج. دابا غادي نعمرو بالبابي ديالو. الغول ديال هاد البابي هذا سا ديبون على التوب اللي الباندا اللي غادي دوز، الغول ديال الباندا اللي غادي دوز غير حد هنايا، وي غنساري عليه شويه لاطول. بعد ما كنسيري لاطول كنوقف هاد لو كوطي هذا، كنوقفو اللور شويه باش ما تبلياليش هاد البلاصه هادي. كيتبليا غير القدام ديال الكيد، وغادي نبرك عليه من هنايا، وابري نكملو البلياج بليطو ولا بيرس. فاش كنجمعو بلا بانس كنضمن بان هاد لي دو كوطي غادي يكونوا متقاربين بزاف يعني. ومن بعد غادي ندوز غندير ان بوين سودور هنايا، وعاد نكمل باش ندير اون باغ هنايا اللي غادي تحكم لي في الباندا. نبليا على جوج، اون باغ بحال هادي غادي تركب هنا باش غتكون هي لا سورتي ديال الكيد. من بعد البلياج حيدنا البابي، سدينا هاد اللسان مع اللسان وحيدنا البابي. دابا غادي نديرو لا فيرميتور ديالنا، غادي نسقوها دو سات فاصون، وغادي نسوديوها. ومن بعد غنسوديو لا سورتي ديال الكيد.
دابا هذا غنأسومبليوه مع لو سيميلير ديالو ديال الباندا الثانيه اللي كبر منه. غادي يجيو بحال هكا. اذا خص هاد لاباك الثانيه تكون هنايا باش يخرجوا لي جوج باندات، وحده كبيره وحده صغيره، وهذا غادي يتجمع من مع هذا. دونك دابا بقى لي غنركب هادي ونسوديها. غادي نطراسي هنايا، نحيد لو ريست اللي ما عندي ما ندير به. هاد لابارتي غتحيد. نحيدوها ونأجستيو. هاد خصني تزيد تدخل، دونك خصني افيتي شويه من هنايا ومن هنايا باش تدخل هادي حتى للفون ديالها. دابا ركبت هاد لاباك هادي وغادي نسوديها. دابا غندوزو للدوزيام بارتي. الدوزيام بارتي هي هاد الكيد غيكون هنا وهذا غيكون هنا، يعني هذا بعدا غادي يتاسومبلا مع هذا الراس مع هذا الراس هذا دو سيت فاصون. باش ناسومبليهم خصني نجمعهم بشي بلاص. خصني ما نرد البال باش هاد الراس هذا يكون مع هذا. دونك هاكا assembler les deux côtés هنايا. دابا غادي نفكرو في لو سيبور اللي غيهز هذا. بالنسبه لهاد الكيد هذا فكرت في هذا السيبور، un support par axe avec deux vis. De toute façon deux vis de fixation. Ou les guides غيتسوداو de cette façon. غادي نسودي هنا نسودي هنا نسودي هنا نسودي هنايا وندوز لتحت هنايا.
لينا. المهم كيما شرحنا لكم البلياج ديال هذا الكيد هذا راه سيميلار لهذا، غير كيبقى لي ميزور من بعد نديروهم في ورقه غادي نعطيوهم لكم. بالنسبه للسيبور، سيبور سامبل، سيبور بار اكس، غادي تمونطا سور ان اكس باغ اكزومبل، غادي تمونطا سور ان اكس، غيتسيرا بدو فيس. لو بلوز امبورطون هو هاد لو بور هذا يكون على لو بور، لان هادي باندا عريضه وهادي باندا قل منها في العرض، غادي يتمونطاو بحال هكا جوج ديال لي بوند. دونك وهاد السيبور هاد لو ريزيدويال اللي بقى عندي هنايا غادي نحيدو، ما عندي ما ندير به. دونك غادي نقطعو هذا، ما عندنا ما نديرو به، لان غير غادي يديرونجينا في التركيبه ديال الماكينه. من بعد راه غادي نمشيو للماكينه وغادي نوريكم كيفاش غادي نركبوه وكيفاش غادي نخدمو به. كلشي غادي نوضحوه لكم في هذا سميتو. دونك دابا انا غنحيد هذا وغادي نفينيه ونيطواييه وعاد ندوزو من بعد لحاجه اخرى. بعد ما وريناكم الكيد كيفاش راكب في الماكينه، دابا غادي نديرو انيسي. باش نديرو انيسي قطعنا ان كول حاولنا نديرو ان كول في، حنا نديرو ان كول في وغادي نمونطيو الكول ديالنا. بالنسبه للكتف الاولاني خليناه مسدود ما حليناهش، كومي طومبيل لا غادي يتخيط بالسورجي وغادي نبداو الخدمه ديالنا. هذا هو الكول. الكتف هذا هو الكول، غادي نديرو ليه البي ديالنا. اذا غادي نبداو من الكتف. نحاولو البي ديالنا نوقفوه لأن مازال ما صايبنالوش حنا لي سيبور ديالو، نمشيو غير بشوية.
دابا غنجمعو لو كول ديالنا مع الكتف. نحيدو هذا واش عندنا به الصلاحيه.